غير ربينا زين. وقفوا الشغلة، ليش هالقصة؟ نص مش قصة. هي أول صاروخ تحته التاني فين؟ مع بعض. مش هيك؟